ولا يا جنى منن غلطانين ابدا، ريحتها بتشهي القلب، مبينة طالعة كتير طيبة. يلا وهيدي كمان وصفة صيفية خفيفة نظيفة بطنجرة وحدة بتنعمل، ولا أسهل من هيك، ورح تتفاجئوا بالنتيجة. بزيت الزيتون المبحبح بنقلي بصلة مفرومة ناعم، ملعقة صغيرة من الثوم المهروس، ملعقتين كبار بالبندورة، حوالي الكباية من البندورة المهروسة، ومثل ما بقلكم على طول البهارات ذوق شخصي، قد ما بدكم. ورق عنب مفروم حطوا، نعناع أخضر، وإذا عندكم بقدونس بيلبق. ملح، بنغمرهم بالمي. من بعد ما يستويوا على الآخر بنضيف الكتير من عصير الحامض ودبس الرمان، أي معكرونة حبة صغيرة. من بعد ما تستوي فيكم تقدموها بس مع اللبن، بس الأطيب والأطيب إذا كسرتوا اللبن مع الثوم، الطحينة، عصير الحامض، الملح، وإذا بدكم دبس الرمان. وتخيلوا انتو الريحة قد ايه طيبة، ورق العنب مع دبس الرمان، extra sauce لبن، وكتير بيلبق لها كمان اي نوع مكسرات محمصة انتو بتحبوه. عن جد ولا اشهى من هيك. اذا حبيتوا الفيديو ما تنسوا تحفظوه عندكم، ضروري جربوها وتخبروني، وصحتين.